هاي تحياتي والسلام عليكم. هذه رسالة سيدي الحكومة المنتخبة شرعيا، واحنا مازلنا نأمنوا بها. أول حاجة تعملها يا حكومة توا، يلزم إلقاء القبض على كمال طيف. باش نعطي الأسامي توا فورا، ولا خلي الشعب يتحمل مسؤوليته ونخرجوا لهم معناها مظاهرة وثورة جديدة نعملوها من جديد، وسنلقيوا عليهم القبض وسنعديهم في شارع الحرية، شارع الحبيب بورقيبة، قدام وزارة الداخلية. باش نعطيك الأسماء توا، يلزم القبض عليهم الفساد هذوما اللي تآمروا على الثورة المجيدة. أول واحد هو عدو الثورة التونسية، هو كمال طيف، حامد القروي، هادي بكوش، كمال مرجان، محمد جغام، محمد الغنوشي، نور الدين بن تيش، لزهر العكرمي، محسن مرزوق، حامد الهمامي. هذه العصابة اللي هي قاعدة تدور في دواليب الثورة المضادة. هما يدهم على وزارة الداخلية ويدهم على المؤسسة العسكرية، يدهم على الإعلام الفاسد، يدهم على رؤوس الأموال الفاسدة. هذه العصابة كان ماكش توقفها تو، خلي الشعب التونسي تو يخرجوا لهم من جديد وعاود ثورتنا من جديد، وانتم يا حكومة تمشوا إلى مزبلة التاريخ. كله من جبن نتاعكم، تحملوا مسؤوليتكم قدام الله والوطن. هذه آخر فرصة نتاعكم، واحنا معناها انتخبناكم باش تعدوا بينا الى بر الامان وبر الحرية والعداله، لكن ما راعنا كان معناها خرجوا معناها من الحفر نتاعهم الجراثيم هذوما ويتمداوا علينا ونهار كل معناها في البلاتوات يسبوا في الحكومه، يسبوا في الشعب. واللي صار معناها اليوم اغتيال محمد البراهمي، عملية اخرى معناها جديده، اغتيال جديد حتى ما تنجحش هذه الثورة ويرجع بنا المربع القديم، مربع العنف والشغب، وعاود يرجع معناها النظام القديم الى الحكم. لكن قدرة ربي معناها الشعب التونسي وشباب الثورة لهم بالمرصاد، قولهم لن تمروا، لن تمروا، لن تمروا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.